يلقى موان 4 سور 3 يلقى موان 4 سور 3 وباش يلقاها خص هذا يحسبها في راسو. هاد الالغوريثم ديك البروغرام في الساعه قلنا هاد الالغوريثم اصلا ماشي ديال ما نديروش في الاورديناتور. هذا غير كيسهل لينا حنا اننا نكتبوا البروغرام سي، حيت تنكتبوا حنا الالغوريثم في ورقه، هذه الورقه، ومن بعد كنديروا الترادكسيون ترادوي على الالغوريثم اون بروغرام سي. ترادكسيون بحال الا قلتي ابي بابا صافي. مثلا اونتي كتولي انت في البروغرام اون سي. يعني خصك غير تحفظ هاد المصطلحات بهذا التعبير. يعني حسن اننا نكتبوا هذا الشيء بهذه اللغه ديالنا الفرونسي، حنا عارفين شويه الفرونسي، حسن اننا نكتبوها وكون سهلوها راسنا هذا الشيء، ومن بعد تبقى لنا الترادكسيون نترادويه. يعني الالغوريثم راه غير ديال الانسان والبروغرام اون سي ديال البيسي، هذا اللي يستعملوا البيسي. دابا نكملوا. ها هو الالغوريثم سيدي قال لك اكس يقال موان بي سيغ ا، هو حسبها في راسو. من بعد شنو خصو يدير هو دابا؟ يعطينا هاد اكس يقال موان يعطينا هاد اكس يقال موان 4 سور 3، وباش يعطيها لنا حيت مطبع خصنا نقولوا له عطيها. يعني غادي نامرو عاوتاني نقولوا له اكريغ مثلا اكس ايكالانيز لا فالور ديال بي، يعني موان اكري لا فالور ديال اكس صافي. واش تلقاو ديالك عطينا هاد لا فالور ديال اكس، عطينا اكس. ودابا نشرح فوقاش تنديرو هادو وفوقاش ما تنديروهمش. في هاد الحاله ما غاديش نديروهم، ودابا نقول لك علاش. عطينا لا فالور ديال اكس، يعني غادي يجي هنا، غادي منين غادي تعطيه انت 3 و 4 غادي يعطيك الحل هو موان 4 سور 3 صافي. غادي يعطينا هاد لا فالور اللي حسب، ومن بعد غنقولوا له صافي بارك عليك راه ساليتي. حتى انا ما قلنالوش ساليتي، راه ما يساليش، حيت منين كتخرج ديك لانفيت دو كوموند جربوا وبدات وخرج مثلا الحل. الا بركتي اونطري كتحيد هادي. شنو هي هاد اونطري اللي بركتي؟ هي تفهم زعما صافي راه ساليتي. قلنا له قبيله راك بديتي دوموندي قرا حسب عطيه عاوتاني لوتيليزاتور، دابا راك ساليتي يلاه سالات خدمتك. هذا هو الالغوريثم. دابا نجي نشرح هادو باش ننتقل لي ستركتور التيرناتيف، ندير فيهم واحد لغابيل باش نمشي لي ستركتور ريبيتيتيف. دابا مشينا هنا الا لاحظتوا هنا ما درناش هنا هادو، وهنا ها هما درناهم. واخا شوفوا باش اننا نفهموا منين خرجنا ديك لانفيت دو كوموند ديك ليكزيكسيون. كتبنا في الاول شنو؟ دوني ا اي بي. شوف كي كتبها دوني ا اي بي كيما كتبناها هنا ونطخ هادو كيما كتبها لنا هنا. ولكن شوف منين قلنا له هنايا اكريغ اكس وما درناش هادو، واش كتبنا اكس؟ ما كتبش اكس، كتب لا فالور دو اكس حيت ما درناش هادو. يعني باش اشنو بغيت نوصل لكم كتب هنا نيت موان 4 سور 3. هادو تيكونوا في شي حاجه اللي فيكس شيف خاص بحال دوني اي بي غادي يعطيها لنا كيما كتبناها له، ولكن كتبنا له اكس هاكا بلا هادو يعني تعطينا لا فالور دو اكس ماشي اكس، لا فالور ديالو اللي حسبتي. مفهوم؟ ودابا منين ننتقلوا للبروغرامون سي تما غادي تفهم مزيان هاد الفرق بيناتهم. دابا غنمشيو لي ستركتور ريبيتيتيف، لي ستركتور التيرناتيف اللي هما لي ستركتور كونديسيونيل. هنا ما خدمتش بواحد الحاجه حيت بغيت نفهم الاول هاد الالغوريثم. ما عطيناش هاد لي كونديسيون. شكون اللي قال لنا هاد اللي عطانا يوتيليزاتور ماشي صفر؟ كون عطانا هنا صفر ونكتبوا له ايكال موان 4 سور 0 سا امبوسيبل. يعني خصنا نديرو هاد لي كونديسيون، خصنا نديروهم شي بلاصه في هاد الالغوريثم ديالنا.
دابا نقراو لي ستركتور كونديسيونيل ونلقاو لهم البلاصه، ونعاودو هاد نفس الالغوريثم ونديرو لهم البلاصه ان شاء الله. واخا لي ستركتور التيرناتيف، لي ستركتور التيرناتيف ولا كونديسيونيل. لي ستركتور التيرناتيف لي ستركتور كونديسيونيل يعني ديال الشرط. واخا نمشيو ليك لي ستركتور التيرناتيف سامبل. عندنا لي ستركتور التيرناتيف، ستركتور التيرناتيف سامبل هما لي كونديسيون اذا فقط، اذا كان بالفرنسي سي الا كاين واحد الكونديسيون، سي واحد الكونديسيون كاين عندنا، هذه هي لا ستركتور التيرناتيف سامبل. سي واحد الكونديسيون الوغ الا كان عندنا واحد الكونديسيون مثلا عندي ا ديفيرون دو زيرو، دير هادشي، دير هاد لانستركسيون مثلا. شنو هي لانستركسيون؟ هادي ستسمى انستركسيون. دير هادشي ولا اكريغ ولا حسب، دير لانستركسيون 1 دير لانستركسيون 2 دير هاد لي انستركسيون، ومن بعد كنفينوها باش فانسي، حيت الا ما قلنالوش فانسي غيبقى يحسب داكشي كله بسي. غادي يدير الا ما عندناش هاد الكونديسيون ما غاديش يحبس هاد لي انستركسيون تنديرو ليه فانسي. كون درناه هنا في فانسي، كون درناه هنا، كون تحقق هاد الكونديسيون غيدير لي غيدير هادشي من هنا حتى لهنا، هادشي اللي هنا ما يديروش. يعني قلنا له الا كان مثلا ا ديفيرون دو زيرو، الوغ دير لانستركسيون 1 ولا انستركسيون 2 ولا انستركسيون 3 ولا انستركسيون ان وبارك عليك وفانسي. هادشي اللي من بعد راه شي حاجه اخرى ما داخلاش في هاد الكونديسيون، هذا حيت الالغوريثم مطبع. الحاجه اللي ما قلناهالوش ما كيديرهاش. واخا هادي هما لي ستركتور التيرناتيف سامبل. وكيفاش تيخدموا؟ مثلا تيجي واحد الامر، ها واحد الكونديسيون، هذا كونديسيون. الا كان هاد الكونديسيون سي الكونديسيون فغي محقق، يعني درنا لي انستركسيون. الا فو سي فو غادي تخرج. نعاود نفهم هادي. تيجي مثلا البداية ديال الالغوريثم بغينا نخدمو هنا، نخدمو لي فاريابل ديبي كريغ دير اكسيتيرا، ومن بعد ها هو هادشي وصلنا للكونديسيون. الا كانت هاد الكونديسيون فغي درنا لي انستركسيون اللي عندنا. الا كانت فو خرج، ما ديرش هادو، اجي هنا وخرج، دوزنا هادو يعني نقصهم. دابا نمشيو ليكزومبل وتفهم هادشي مزيان. نمشيو نديرو دابا واحد ليكزومبل. خلينا نقلب الورقه. ليكزومبل ديالنا هو ax بلس b إيكال 0. هذا هو ليكزومبل اللي عندنا. باش اسيدي لا نحلو هاد المعادله، يعني نديرو شي بروغرام اللي تيحل هاد المعادله. شنو قلنا؟ خصنا نفهموها ماتيماتيكمون. الماط لو دومين د الماط كيعطينا بلي اكس هي موان بي سور 1، وكيعطينا بلي عندنا جوج لي كونديسيون. الكونديسيون الاول ا ديفيرون دو زيرو، ها شنو غتعطينا؟ غتعطينا اكس هي موان بي سور 1. غتحسبها ا ديفيرون ايكال زيرو، شنو غادي يدير؟ غيكتب لك ايرور، يعني هادشي غلط عندك، ميمكنليش نحسبها، ما عندهاش حل. هادشي تيقولوا لنا الماط. دابا نمشيو للالغوريثم. الالغوريثم شنو هو الالغوريثم؟ حتى هو عنده بحال هادشي. غادي تكتب الغوريثم دو بوين، هنا لو نو مثلا اكس
بلوس بي ايكال زيرو، بلا ما تقلب كاع تمشي بعيد. غادي تكتب هنا لي فاريابل، خليهم البلاصه لي كونستونت، وخليهم البلاصه غادي دير الديبي شي حاجه هنا، وفي الاخر شنو كاين؟ الفان. هادشي بعدا راه كاين، هذا هو الالغوريثم. هادشي اللي كتبناه هنا راه خصو يتكتب. هادشي الماط مازال ما دخلناه، هادشي قالوا الماط، وهادشي قالوا لا الالغوريثم الخوارزميه. هادشي اللي عندنا. عاد دابا غادي نحاولوا نحلوا المشكل. كاينه الا فهمتي الالغوريثم مزيان كتجي تديكلاري لي فاريابل كونستونت من الاول، ولكن من الاحسن انك تجي تخدم والحاجه اللي استعملتيها ديكلاريها، وديكلاريها على حساب لا مارك اللي غتستعملها، بلا ما تحاول تشكر وتعيي راسك. اجيني تخدم والحاجه اللي استعملتيها هنا ديكلاريها هنا. واخا قلنا بغينا نحلو المعادله اكس بلس بي كرا زيرو، شنو خاصنا في الاول؟ خاص داك لوتيليزاتور يعطينا ا اي بي، وباش يعطينا لوتيليزاتور ا اي بي خصنا ندومونديو ا اي بي. غادي ندومونديو ا اي بي باش خص الالغوريثم يامر، خصنا نامر الالغوريثم نقولوا له سيدي من يجيب لنا المستعمل طلب له ا اي بي. يعني نكتبوا اكريغ، هذا فعل امر، تنامروا الالغوريثم دوني ا اي بي. ولا بغيتي تزوق عليها اكثر تبين زعما شنو هو ا وتبين له شنو هو بي، مثلا هادشي اللي نكتبو بالخضر راه غير رومبلاسمون ديال هادشي، ما هادشي صحيح. ممكن نكتبو مثلا اكريغ ا ايكال، دير ايكال هاكا وخليه يكتب ايكال، و يكريغ عاوتاني بي ايكال، لا ماشي زيرو بي. غادي يجي ليوتيليزاتور غادي شنو يلقى في الانستركسيون في ديك لافيت دو كوموند، غادي يلقى هو يقول لك اكريغ ا ايكال، يعني يكتب هاد ا ايكال اونتر هادو، يعني يكتبها كلها فيكس. غايجيني تيدير ا ايكال وغيخليها، وغادي يجي يدير لك بي ايكال وغيخليها. لوتيليزاتور يدخل هنا لي فالور اللي عجبو. واخا نكملو دابا عطينا هاد لي فالور ا اي بي. اولا خصنا نامروه انه يقراهم، يعني نامروه بالفعل ديال الامر ليغ قرا، حيت الالغوريثم مضبع ليغ ا وليغ بي، ليغ اي بي غادي يقراهم. ومن بعد اشنو غادي يدير؟ خصنا لي كونديسيون، غادي نرجعو للماط لي كونديسيون ها هما. وباش اشنو غنستعملو ديك لي ستركتور التيرناتيف سامبل اللي قرينا قبيلات. شنو هي؟ انا غادي نديرو سي الشرط الاول ا ديفيرون دو زيرو، ا ديفيرون دو زيرو. الوغ ولا كنكتبو سي ا هاكا ديفيرون هاكا دو زيرو، هذا هو ديفيرون. كنستعملو حتى هذا في الالغوريزم، ولكن مزيان انك تكتبوها هكا باش في اللونغاج سي ما تبقاش عاد تفكر عاوتاني تعاود، هذه ممكن تنساها. كتبها هكا من الاول، وملي تمشي اللونغاج سي كتبها نيت هكا، لحقاش هي هادي في اللونغاج سي راه ما كاينش في الكلافي هذا الرمز، يعني ما نقدروش نكتبوه في اللونغاج سي، ولكن في الورقه ممكن نكتبوه لحقاش هذا غير الالغوريزم. ا ديفيرون دو زيرو احنا كتبنا ا ديفيرون دو زيرو. إلا كان عندنا ا ديفيرون دو زيرو شنو غيدير؟ غادي يحسب اكس ايكال موان بي سيغ ا، غادي يحسبها. راه اكس ايكال موان بي سيغ ا خصو يحسبها. علاش؟ باردون، خصو اكس يحسب هاد موان بي سيغ ا حيت صافي الشرط الاول راه مسوفي. ا ديفيرون دو زيرو يعني اكس ايكال موان بي سيغ ا، حسبها. ها هو حسبها لنا. ومين حسبها شنو خصو يدير بها؟ شنو غيدير بها؟ يعطيها ليوتيليزاتور، يعني نقولو له نامروه اكريغ كتب داك الوقت نيت غير حسبها وعطيها اكس ايكال غادي دير، يعني نعاود نكتب هادي écrire la valeur de x، la valeur ما نديرهاش بين هادو، égal راها كونستانت راها فيكس. هاهي بحال هاد الايكال اللي هنا
راها فيكس ما تبدلش، ما عندناش شي فالور ديال ايكال لان نحطوهم اونتر هادو. وكاين واحد الحاجه اخرى كنستعملوها في اللونغاج سي هي لي بوين فيرغول. مثلا اكرير طن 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 بوين فيرغول، هنا بوين فيرغول بوين فيرغول، ليغ بوين فيرغول، هنا ما كتكونش. الوغ عاودتها الوغ لانستركسيون بوين فيرغول لانستركسيون بوين فيرغول. بالنسبه للونغاج سي راهم فاكولتاتيف، يعني ممكن انك ما ديرهمش، ولكن في اللونغاج سي ضروري انك ديرهم. ها هو الكونديسيون الاول. تالا هادشي اللي خصو يدير، يعني باش انه نقولوا له سالي نكتبوا له فان سي. ونمشيو للشرط الثاني. سي ا ايكال زيرو، الوغ غادي يكتب اكرير ايرور كيما كتبنا هنا. ا ايكال زيرو غادي يكتب ايرور اكرير، وهاد ايرور راه فيكس نديروها اونتر هادو ايرور، و هنا بوان فيرغول، وهذا يتسالى فانسي صافي. وتسالى نيت البروغرام. هذا الديبي غنديرو له الفان هنا. هذا هو البروغرام ديالنا. ممكن هاد البارتي ما نديروهاش كاع، علاش؟ هاني نرجع علاش. قرينا هنا باللي درنا الالغوريثم جا الكونديسيون لقاه فو، شنو غادي يدير؟ غادي يخرج، ما يديش يدير هادو. واخا سي ا ديفيرون دو زيرو، مثلا حنا عطينا ا ايكال 2، عطينا ا ايكال 0 و بي ايكال 2. جا يا سيدي دوني ا بي عطينا 0 اي 2. اشنو عطينا حنا؟ ليغ ا بي هو قراهم دابا، هو راه عارف بلي ا ايكال 0 و بي ايكال 2. جا الكونديسيون سي ا ديفيرون دو 0، واش 0 ديفيرون دو 0؟ نو سي فواش غيدير؟ غادي يخرج، غيجي ديريكت للفانسي كما درنا هنا، غادي يخرج. هاد لي زانستركسيون كلهم اللي هنا ينقصهم، غادي يجي يخرج. غادي يخرج شنو يلقى موراه؟ يلقى سي اخرى، هاد سي ا ديف ايكال 0 الوغ اكرير ايرور. ممكن نستغنيو عنها، يخرج يلقى نيت فان صافي. هادشي غلط خرج نيت. هاد ايرور درناها للسوق زعما تقول ليه بلي شي حاجه غلطه في داكشي، عاود فكر في داكشي اللي كتبتي. اما راه ممكن نديرو فانسي والله يعاوني نيت، ما يمكنليش نحسبك انا ما خدامش لك، ولا نديرو هاد الادي. يعني هادو هما لي ستركتور التيرناتيف سامبل.